السلام عليكم mes amis، ان شاء الله تكونوا لاباس، صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير. اليوم جبت لكم وصفه تاع تحلية بزاف شابه بالكريمه الشوكولا وكريمه الكراميل. اذا نروحوا للمقادير. اولا نحتاج هنايا نص يوترو تاع حليب مع علبة تاع flan caramel، هذا تاع نواره ولا تاع كراميلو l'essentiel، ونديرو هذيك البودر تاع الكراميل نفرغوها كيما هكا في الحليب. نتوما من الاحسن الا بغيتو ديروا غير نص تاع ال paquet، يعني ديروا sachet وحده ماشي زوج تاع les sachets من الاحسن، parce que هي normalement يوطرو فيه هذيك sachet complet. وهنايا زدت المايزينا، ديري زوج مغارف مايزينا، بعد نخلطوهم ونديروهم فوق النار يتقالوا. بعد ما تقالت كما راكم تشوفوا هنايا نضيفوا لهم هذيك الكراميل اللي تجي مع ال paquet هذيك تاع ال caramel. Voilà كما راكم تشوفوا كما حتى ينسجم كامل مع بعض. هذا مكان سهلة مهله، شغل ديروها تخلطوا بارد في بارد، ومن بعدها ديروها فوق النار تغلى تتقال عفوا، ومن بعدها تزيدوا ديك الكراميل. وهنا بعد ما خلطنا نديروه في récipient كيما هكا، من الاحسن يكون واسع باش هكا تبرد بالخف، ونغطو بالبلاستيك هذا alimentaire en contact باش ما يديرش هذيك القشرة اللي من الفوق، ونديروها في الفريجيدير تبرد ونخلوها حتى تبرد تماما. Voilà وهنايا نروحو نوجدو الكريمة الثانية واللي هي كريمة الشوكولا. هنايا نصف لتر تاع حليب تاني، سما هاد التحليات تاكلكم يوطرو تاع حليب. ونزيدو هنايا 3 مغارف تاع سكر، مغارف كبار سكر عادي، ونزيدو 3 مغارف تاع مايزينا. Voilà في الكريمة الاولى درنا 2 مغارف وهنايا نديرو 3، ونزيدو شوية تاع la vanille. الا ما كانش عندكم هادي ديروا sucre vanillé تاع sachet عادي. نخلطو كلش بارد في بارد نفس الطريقة مع الكريمة الاولى. بعد ما تذوب هذيك المايزينا نديروها فوق النار. Voilà هنا بعد ما تقالت لنا نزيدو طابله تاع شيكولا هذه تاع مينا normal، زعما اي شيكولا عندكم 100 غرام، ونخلطوها هكا وغادي تذوب لنا directement parce que الخليط تاعنا راه حامي. Voilà خلطو كيما هكا بالخف حتى يذوب هذيك الشوكولا تلقائيا. Voilà ومن بعد نفرغوه كيما هكا في récipient ونغطوه تاني كيف كيف بال plastique alimentaire ونخلوها تبرد تماما. Voilà تقدروا غير كيما هكا وتاكلوه ويجي الشباب بزاف، بصح حنا غادي نزيدو نكملوا الوصفة وغادي تشوفوا معنا. Voilà هنا بعد ما بردتنا كريمة تاع الكراميل كيما راكم تشوفوا هنايا، نضربها بال batteur حتى ترجع لنا كريمة. Voilà وبعد ما رجعت لنا كريمة نزيدو كاس الا ربع تاع الشونتيي. هنا الكريمة جاتني ثقيلة، c'est pour ça اللي قلت لكم باللي من الاحسن ما ديروش زوج تاع ال sachet، ديروا غير sachet وحده، parce que راني مجربتها déjà قبل وجاتني زعما comme une mousse، بصح هنا جاتني شوية ferme، سما مانيش عارف. نتوما بانت لي ديروا غير sachet وحده ما ديروش زوج. Voilà هنا درت الكمية كاملة تاع الشونتيي ونبقاو نخلطو حتى نتحصلوا على كريمة. شوفوا كيفاش تجي شابه، même هنا وجات شابه زعما شغل ماشي شوالا بغيتها شغل تكون شوية طالقه روحها. Voilà ومن بعد كي نخلطوا هذيك la crème شوفوا كيفاش تجي شابه، تجي روعه. نزيدو نخلطو الكريمة تاع الشوكولا كيف كيف تاني، نزيدو لها الشونتيي نفس العبار ونخلطوها bien حتى تولينا تاني comme une mousse. Voilà شوفوا كيفاش جات. هذه بعدا جاتني شابه، هذه جاتني روعه. بصح la crème الاخرى جاتني انا normal. صريحه معاكم، عادي، الحاجة اللي كاينه نقولها، ومن الاحسن نتوما ديروها ما خير. Voilà، ومن بعد هنا نسحقوا هذا الكاطو تاع petit beurre، ولا كيما تبغوا ديروا mon goûter، ولا ديروا كاطو هذاك تاع اللي بالشوكولا. L'essentiel نتوما لكم الاختيار. وتاني كي الا بغيتو زعما ديروه في نسكافي هكا باش تشمخوه تشمخوه، ولا ما بغيتوش normal. انا هنا درتو عادي وجاني شباب، شغل كان داك ال balance زعما between، بغيت نقول بين يعني ال crunchiness، يعني هذيك القرمشه تاع الكاطو، والشوكولا اللي هي و la crème اللي هي زعما طريه. هنايا درت شوية شوكولا في الاطراف هكا باش يجي ديكور شباب، ومن بعد درت la crème هذيك تاع الشوكولا كما كنتم تشوفوا، ومن بعد نزيدو البسكوي. هاد الطريقة يعني شغل راك déjà على بالكم بها، مش حاجة جديده، غير la crème برك اللي ممكن تعجبكم ولا تجربوها. ومن بعد هنايا درت شوية كراميل، هاد الكراميل وجدتها في الدار، ما شريتهاش. ودوك نعطيكم رايي الخاص في الكراميل تاع ايلا، حطيتها تما زعما soi-disant باغية نسييها، finalement غادي تعرفوا. L'essentiel هنا هذه كراميل درتها ب la crème fraîche والسكر وصاي، هذا مكان شوية margarine، c'est tout. ومن بعد مور ما درنا البسكوي ودرنا الكراميل هكا تاني في les côtés، درت la crème تاع الكراميل من الفوق، ومن بعد نديرو الكراميل من الفوق هكا طبقه خفيفة كيما ال super crème وكيما voilà. وتزيين اختياري، كيما تبغوا، حاجة اللي عندكم زينوا بها. Voilà، هنا زينت بشوية تاع شوكولا تاع هادي اوبتيلا، ولا كان عندكم chocolat normal دوبوها وزوقوا بها عادي. Voilà، décor يعني بسيط، ماشي حاجة كبيره. وهذا شوكولا تاع هابي ولا ما باليش، زوقت من الفوق هكا. Et voilà résultat كيفاش جات، بزاف شباب، يعني présentable، تقدروا ديروه même لضيافكم وكامل. Voilà، ومن بعد هنا درت لكم في verrine صغير كما راكم تشوفوا، هذا تاع البلاستيك. شوفوا تاني كيخرج بزاف شباب، هذا روعه، يعني سيد كامل الاحجام والاشكال باش تشوفوا زعما ال décoration يجي شباب. Et voilà، هنايا بغيت نعطيكم رايي الخاص في هذيك la crème caramel plutôt تاع الا، mais finalement شوفوا كيفاش دايره، حاشا نعمة ربي ما عجبتنيش، désolée. L'essentiel هذا هو الشكل النهائي تاع ال dessert تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم وجربوه في هذا الشهر المبارك. Voilà، شوفوا كيفاش يبان طبقات الكراميل والشوكولا، وكما قلت لكم البسكويت تنجموا تشمخوه، تنجموا تخلوه هكاك. Voilà، هنا غادي نجرب معاكم كيفاش يجي القوام تاعو، بزاف شباب. من الاحسن خلوه يذوب قبل ما تستهلكوه، زعما ما تخلوش جامد بزاف. Voilà، شوفوا كيفاش يجي، غادي يعجبكم بزاف لمحبين الكراميل والشوكولا. اذا voilà، هذه هي، وان شاء الله تكونوا استمتعتوا، والى وصفه اخرى ان شاء الله، والى اللقاء، وصحة فطوركم ومع السلامه.